السلام عليكم. هذا فيديو قصير على كل حال، toujours réparation chaudière. هذه المشكل تاعها عندها ال E8، ال E8 هاوليك. هادو هما la plupart كاع عندهم صحاب LPP، هما موطاولهم. انا هاد le rendement تاع هاد la chaudière ما تعجبنيش انا على كل حال، دير bruit، même temps دير بزاف حوايج. واش نقول لكم، جميع اللي عنده هاد la chaudière ولا la pompe تاعو راحت له، غير يبدل la pompe، ماشي هاد la pompe ويلو. هادي عيانه بزاف، هادي كاين des pompes خير منهم باش يتهنى من المشاكل. والسلام عليكم.